صالو مزيان، كنتمنى تكونوا بخير. دونك في الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا الوصف ديال المكان. كيف ما شفتوا في العنوان ان غادي تلقاو الوصف ديال بزاف ديال الاماكن. عندنا لا مونطاني، الجبل، الباديه، لا كومباني، لا كلاس، القسم، شومبر يعني البيت ديالك، الجرده، بزاف ديال الاماكن غادي نوصفوهم. يعني في حاله ما الاستاذ حدد لك واحد المكان معين من هادو تكون ديجا عندك معلومات عليهم. دونك هنايا وبالنسبه لهاد اليومين هادو راك لاحظتوا انني خدمت معكم بزاف داك الحاجات اللي طلبتوهم ليا. غتلقاو يعني في لي فيديو غادا نخلي لكم صندوق الوصف الفيديوهات اللي خدمت معكم القواعد لي طون دو ريسي، كاركتيريزاسيون، لينونسياسيون، ليان لوجيك، التمارين، المهم داكشي كامل اللي كنتو طلبتوه. حتى النصوص نتوما كتقراو دابا لا تيب نيجاتيف، راه خدمت معكم دابا نيجاتيف نص ديال الحكي وديجا خادمه بزاف. وصف حتى هو ديجا خدمه معكم ديال لي بيرسون ديال الناس. دابا نشوفوا ديال المكان ارغيومونطاتيف نص حجاجي حتى هو خدمته. يعني اللي يحتاج شي حاجه يخلي لي غير يكتبها لي في كومونتير باش نصيفط له اللين ديالها ونحاول نخليهم لكم كاملين في صندوق الوصف. دونك هنا كيف ما كتشوفوا غادي نبداو بلا مونطاني. دونك هنايا عندنا لا مونطاني كيف ما كيبان لكم هنا. ان جور ديتي، واحد نهار ديال الصيف. يعني كندير بدايه اولا جي ديسيدي دالي، قررت نمشي على مونطاني افيك مي زامي، نمشي للمونطاني يعني الجبل مع الاصدقاء ديالي. على ريفي عند الوصول جيتي ابلوي، يعني كنت منبهر باغ لا بوتي دو سيت اندروا، بالجمال ديال هذا المكان. نو كومونسون ا ليسكالادي، بدينا كنتسلقوا اون ريغولون وكنضحكوا. ا سون سومي، في القمه ديالو، نو سون فاسيني، انبهرنا باغ لا بيل فيو، بالمنظر الرائع. لا مونطان ايتي كوفيرت، يعني كامل عامر دو بليزيور فلور سوفاج، بزاف عامر بالورد. اون ديغي ان بو طابي، بحال شي طابي، بحال شي زربيه. لوندغوا ايتي كامل، المكان هادئ. اي مو بروكور اون سونساسيون، عطاني واحد الاحساس دو كالم اي دابيزمون، يعني ديال الراحه والهدوء. اي مو دون انفي، عطاني الرغبه دو سالونجي الومبر، يعني نتجبد هكا نمتد يعني الناس في داك الظل ديالو. اي غيفي، هذا بالنسبه لا مونطاني. دونك هنا بالنسبه لا كومباني، الباديه. لا كومباني اي فلوري، يعني فلوري يعني مورده. بيل اي كالم، يعني زوينه وهادئه. جو فوا دي كولين، شفت دي كولين افيك دي شون، حقول كاري دوطخ تريونغل، هنا مربعه وحقول هكا تريونغل مثلثه. سي اون ميرفي بور لي زيو، يعني واحد الحاجه رائعه بالنسبه للنظر، يعني شي حاجه زوينه هكا كالنظره. جو ماريت بخي دان رويسو، جو ماريتي. Je m'arrêtais près d'un ruisseau. Vraiment, j'ai passé quelques jours de rêve. دوزت واحد الأيام ديال الحلم à la campagne chez mes grands-parents. Près de notre foyer، يعني بالقرب من الفوايي ديالنا. ان بولا، يعني في الميزون، يعني في الدار اللي حنا فيها في الباديه كاين واحد البولان يعني مهر صغيور يعني ديال الحصان. اي دي بوسان كتاكيت دون لا بريري، في الحظيره. هذه بالنسبه لا كومباني. دونك هنا شنو عندنا؟ لا ريفيير. بالنسبه للوصف ديال لا ريفيير الواد. لا سيمين ديرنيير، السيمانه اللي فاتت، جي فيزيتي لا ريفيير، يعني الاستاذ اللي عطاك تهضر على شي حاجه ما تلحقش نيشان وعاد بدات نيشان لا ريفيير، دير واحد الجمله ديال انك زرتيها راك شفتي. جي فيزيتي لا ريفيير افيك مون فرير، مع الاخ ديالي. ان لارج سورير اكليرا مون فيزاج، واحد الابتسامه عريضه نورت ليا وجهي، يعني بكثره ما انت فرحان. لا ريفيير بغي، دابا نبدا الوصف ديالو. كيلمع او سولي كوم ان روبو دارجون، بحال ديال الارجون هي النقره. دي كانار ناج، داك الكنار البط كنار، راه عارفين شنو هو الكنار. دون لو كلير، صافي اي بروبر نقي دو لا ريفيير. لو كول، ما غادي فلو سور سو كور دون. il abrite beaucoup d'animaux، فداك الماء راه كيكونوا بزاف ديال لي زانيمو، كاين عندنا الحوت، كاين دونك هنا كتبدا تذكر شنو كاين ايتترا. دونك هذا اللي كان وصف بسيط ديال لا ريفيير. هنا الوصف ديال جاردان. دونك mon jardin est très beau، زوين. pour moi c'est le paradis، بالنسبه ليا هو الجنه. c'est une petite jardin، جردة صغيره. aménagée dans une coin، فين جات يعني في واحد لاكور derrière la maison، يعني جات ورا لا ميزون، عندنا جردة ورا الدار. on y trouve de grands arbres، كنلقى واحد الشجر كبير. دي روزي، يعني داك الورد
كي اوفر لور بروميير فوي اللي يلاه كيحل الورقه الاولانيه الورد يلاه كيتفتح. وفرون كهادشي كيعطيني اوفرون دوني يعني كيعطيني اون في واحد النظره امبرسيونانت واحد النظره مشوقه ورائعه. دي زودور دو ياسمين جاسمين فلوتي يعني الريحه ديال الورد فلوتي يعني تطوف في الهواء. لي بارفان يعني الريحه اما اودور اما ريحه. دي فلور ساتورين معمره ليا المكان. دونك هنا عندنا ما كلاس لكتي توصف القسم. نشوفوا هنايا نشوفوا هنا لكتي توصف لا كلاس. ما كلاس اي فاست يعني هكا شاسع كبير اي بيان اكليري مضوي. دون ما كلاس اليا 3 رونجي في القسم ديالي كاين 3 ديال لي رونج صفوفه دو طابل بيان بروبر نقيين. سور لو مور اون كولي في الحيوطه حنا ملصقين دو جولي غرافور يعني تصاور الرسومات زوينين. لو بيرو دو ماتر يعني البيرو ديال الاستاذ اي كوفير دون جولي ناب مغطي بواحد لا ناب ميكا ديال الطبله. سور لاكيل اون بوزي ان فاز فيها حاطين واحد الفاز بلان دو فلور. المهم اي وصف انا كنوصف وصافي وصف ديال المكان. دو فلور ملتي كولور يعني الوان هكا فيها الالوان بزاف ملتي كولور عديد الالوان. ما كلاس بوسيت القسم ديالي كيمتلك على فيه ان بلاكار اون بوا فيه واحد البلاكار ديال الخشب و اون بو رونجي لي ليفر اللي تما كنقدروا نحطوا لي ليفر. اون بو رونجي دي ليفر. لا سال يعني القسم لا سال هو القسم بوسيد 5 فينيتر فيه 5 ديال لي فينيتر يمتلك بوسيد يمتلك 5 فينيتر كي دون سور اون بيل فيو اللي كيطلعوا على واحد المنظر رائع يعني من القسم. صفنا هنا دابا لا كلاس. نشوفوا دابا الشومبر. ما شومبر اي بوتيت اي اكيونت صغيره ومستقبله يعني ياك زوينه. الي ايري بار اون فينيتر يعني فيها واحد لا فينيتر كي دون سور ان جولي اللي كتطلع على واحد جولي جاردن زوينه. مون بيرو اي توجور رونجي البيرو ديالي ديما مرتب. مون لي اي جوست اون فاس يعني اون فاس لو لي ديالي سرير اون فاس مع البيرو الي تو لو طون بيان في وديما هو مقاد السرير ديالي. جي اون غروند ارموار وعندي واحد الارموار يعني ماريو كبير. جو مي سون تري اليز دون ما شومبر كنحس براسي اليز يعني مرتاحه في الشومبر ديالي. سي مون بتي اونيفير هو لونيفير عالمي الصغير اونيفير. دونك هنا بالنسبه لهذا الوصف هذا عطيتكم غير شويه من كل حاجه. واحد الملاحظه بغيت نقول لكم الى الاستاذ عطاك لا ديسكريبسيون ديال المكان وانت اختاريتي مثلا بحال هكا الا اختاريتي لا فوري واخا حنا ما هضرناش عليها هذا الوصف هذا راه لا ريفيير وهضرنا على لا ريفيير الواد. هاد لا ريفيير هذا لا ريفيير راه كيكون في لافور بعد ما الغابه كيكون فيها دايز واحد الواد. اذا انت غدير اولا انك مشيتي لا ريفيير ولا مثلا تهضر على لا كومباي مشيتي للعروبيه عند العائله ديالك ولا شي جدك ولا جداتك وتوصف الباديه توصفها ومن بعد في الباديه راه كيكون واد دايز تقولوا مشيت كنجري وكنلعب حدا واحد الواد ودير لا ديسكريبسيون ديال هاد لا ريفيير هذا. وفي الباديه نيت راه تقدر تكون كاين واحد سميتو مونطان كاين جبل واحد الجبل صغير تقولوا طلعنا ليه. اذا انت في تكست واحد تقدر تجمع انك مشيتي للباديه ومشيتي وشفتي وتوصف لنا الواد كان تما في الباديه وتوصف لنا لا مونطان حتى هي تما في الباديه يعني الا بغيتو تكتبوه بزاف. اما تكتب غير بحال هكا راه هادشي كافي. دونك هادشي بالنسبه للوصف اللي عندنا اليوم ديال هذا. مازال اللي عندكم شي حاجات يعني لي تكست انا كنعتمد على شنو كتخليو ليا في لي كومونتير. تكتبوا لي هكا سوجي ما تقوليش غير يعني اللي عطاك استاذ سوجي هكا كامل تكتبوا لي كامل باش نخدموا معاكم.